السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده على قناه مارفل تيم. معاكم حمدي عماد وده فيديو تحليل الحلقه الثالثه من مسلسل ذا فالكون اند ذا وينتر سولجر. ويلا بينا نبدا. في البدايه بنشوف اعلان المجلس الوطني للتاهيل واللي بيساعد كل المجتمعات في العالم بعد احداث بليب، وبيساعد الناس اللي اختفت انهم يرجعوا لحياتهم الطبيعيه تاني. بعد كده الاعلان يخلص ونلاقي جون ووكر في عربيه تبع المجلس ومعاه لامار وداخلين يقتحموا المكان اللي كان قاعد فيه الفلاج سماشرز في الحلقة اللي فاتت. ووكر بيقول كلمات بتدل على عنفه وعدم رحمته، وبعد كده بنشوفه وهو بيضرب صاحب النت كافيه لما تف على وشه، وده يدل على عدم تحكمه في اعصابه وغروره لما قال له انت ما تعرفش انا مين. ولما مش بيلاقي فلاج سماشرز بيلمح انه هيروح لزيمو علشان عارف بموضوع اسراره مع هايدرا. نروح لباكي وسام في السجن لمقابلة زيمو، واول مقابلة زيمو مع باكي بنلاقي زيمو بيقول كلمات تفعيل الوينتر سولجر، لكن طبعا مش بتشتغل لان شوري اخت بلاك بانثر عالجته في واكاندا. بعد كده نروح للمكان اللي هيتقابل فيه سام وباكي مع زيمو بعد ما يهرب، ونشوف مخزن العربيات التابع لعائلة زيمو واللي بنعرف انه من العيلة الملكية لمدينة سوكوفيا اللي اتدمرت في فيلم ايج اوف اولترون، وان هو غني وكده. ونشوف النوتة بتاعت باكي مع زيمو واللي اساسا كانت بتاعت ستيف، وسام بيقول لهم على المشهد اللي شفناه في فيلم كابتن امريكا ذا وينتر سولجر لما قال له على الاغنية عشان يسمعها وكابتن كتبها في النوتة. ونروح للفلاج سماشرز ونشوف كارلي مع واحدة وتقريبا هي امها واسمها دنيا ماداني، بس ما لقيتلهاش اي علاقة بالكوميكس. المهم انها ماتت في الحلقة دي زي ما قالوا. ونروح بعد كده لمدينة مادريبور واللي كانت في الكوميكس بتظهر دايما في قصص الاكس مان، وكانت الحاكمة بتاعت المدينة لفترة هي فايبر اللي ظهرت في فيلم ذا وولفرين، وبرضه ماجنيتو كان باني فيها قصر لجماعته. وفي الكوميكس المدينة دي كانت معقل للممنوعات. بعد كده بنشوف ان سام بياخد اسم شخصية تانية مجرمة عشان يعرف يدخل المدينة، والغريب في الموضوع ان الشخصية دي شبه سام بالظبط. مش ممكن ده يطلع واحد من السكرولز واخد شكل سام بس عايش باسم تاني، ويكون ده تلميح لكوميك سيكريت انفيجن واللي فيه السكرولز بياخدوا اشكال الافنجرز ومحدش بيبقى عارف مين الافنجرز الاصليين ومين السكرولز، زائد ان الكوميك ده هيتعمل له مسلسل على ديزني بلس قريب. نرجع تاني لسام والشخصيه اللي واخد اسمها وهي سمايلينج تايجر، وده كان شخصيه في الكوميكس وكان من اعداء الاكس مان، وفي مره سرق كوين جيت من الافنجرز وراح بيها على مادريبور. بعد كده نعرف ان المدينه متقسمه لجزئين، هاي تاون ولو تاون زي الكوميكس. الهاي تاون عباره عن اغنياء واللو تاون تجار ممنوعات ومنظمات. وظهور شعار لجماعه ممكن نشوف تدخل منهم في الحلقه الجايه، ونشوف كلمه باور بروكر از واتشنج، وبنشوف شعار لبار اسمه برنسس بار وده كان له علاقه بولفرين في الكوميكس. ظهور شارون كارتر في مشهد سريع، ورجوع باكي لشخصيه ذا وينتر سولجر قدام الناس بس. وبعد كده بيروحوا يقابلوا واحده اسمها سيلبي، ودي في الكوميكس كان راجل وكان متحول ومن ضمن الاكس مان، وكان قوته انه بيفهم لغه الكمبيوتر وبيتكلم معاهم، بس ما لحقتش تتهنى وماتت، وما نعرفش اذا كان عندها نفس الصفات اللي في الكوميكس ولا لا. بس قبل ما تموت قالت لهم على اللي عمل سوبر سولجر سيروم، وهو دكتور ويلفرد نيجل اللي في الكوميكس كان شغال مع العالم ايرسكن مخترع المصل الاصلي. ولما اتقتل ايرسكن واختفى سر المصل معاه، بدأ دكتور ويلفرد نيجل اللي عمل على 300 فرد من الجيش الامريكي اللي اتكلمنا عنهم في الحلقه اللي فاتت، واللي كان من بينهم ايزايا برادلي. بعد موت سيلبي الناس بدأت تهاجمهم، لكن بيظهر الحامي الخفي واللي هي شارون كارتر، واللي طول الوقت ده من ساعة سيفل وور وهي في المدينة دي وبتساعدهم، وبنعرف انها عايشة في الهاي تاون. بس بيظهر على نمرة العربية الشعار بتاع المدينة واللي موجود في الكوميكس، ونعرف ان شارون فاتحة بلاك ماركت وبتبيع تحف فنية اصلية مسروقة. بعد كده بنشوف سخريتها من موضوع الابطال الخارقين وتأنيب سام على تسليم الدرع، ويروحوا يقابلوا دكتور ويلفرد نيجل في المختبر بتاعه، وبيقول لهم ان هايدرا جابته بعد 5 تجارب فاشلة في سيبيريا، دول اللي شفناهم في فيلم سيفل وور اللي كانوا مع باكي. وبنعرف انه قدر يعمل المصل من دم ايزيا اللي اتسحب منه في الفترة لما كان في السجن، وبيقول ان المصل ده احسن واقوى من القديم. بعد كده بنشوف مشاهد اكشن اول مرة نشوفها من شارون كارتر بتبين قوتها، ونرجع تاني ونعرف ان فلاج سماشرز كانوا مع الباور بروكر بس سابوه واخدوا كل الامصال اللي كانت موجودة معاه. ونعرف ان الدكتور عمل 20 مصل واستخدم 8 على الفلاج سماشرز، بقى 12 وما عملش اي واحد تاني. وزيمو قتله اول ما اتاكد ان مفيش تاني علشان هو مش مع فكره السوبر سولجر. وسرعان ما المعمل بينفجر ونشوف لبس زيمو للقناع واللي شبه لبس الكوميكس. ونروح لمشهد العربيه واللي هو اعاده صنع المشهد العربيه في سيفل وور، لكن باختلاف اماكن سام وباكي، والكلام اللي اتقال زي المشهد من سيفل وور برضه. ونشوف شارون وهي بتسيبهم
وبتمشي بعربيتها، وفي اعتقادي انها هتبقى هي الباور بروكر او شغاله معاه. ونروح لجون ووكر ولامار في السجن اللي كان فيه زيمو، وبيعرفوا انه هرب لما كان سام وباكي في نفس اليوم هناك، وبيقرروا انهم هيروحوا يجيبوه من غير ما يقولوا للحكومه. نروح بعد كده لسام وباكي وزيمو على الطياره، وسام بيكلم توريس عشان يعرف اكتر عن ام كارلي. المهم سام بيتمنى انه كان دمر الدرع بدل ما يرجعه للحكومه، لكن باكي بيقول له ان الدرع بيمثل معنى لناس كتير، وقبل ما سام يدمر الدرع كان باكي هياخده لنفسه. وده ريفرنس للكوميكس ان في مره قبل كده باكي كان هو كابتن امريكا بعد تقاعد ستيف. ونروح للفلاج سماشرز وسطوهم على مخازن الجي ار سي، ومشهد انفجار العربيه وبدايه تحول كارلي لشخصيه شريره بعد موت امها. بعد كده بنلاقي الثلاثي رايحين يقعدوا في مكان مؤقتا، وزيمو بيحكي لهم على احوال سوكوفيا، وان في بلد جنبهم احتلتهم وانها اتمسحت من على الخريطه. لكن باكي بياخد باله من حاجه على الارض، وبيقول لهم انه هيتمشى شويه، وبيلاقي كوره صغيره كده عليها رموز، ويلاقي واحده تانية، وفي الاخر يلاقي ايو اللي هي من حراس ملك واكاندا، وظهرت قبل كده في افلام زي سيفل وور وبلاك بانثر، وانها جايه علشان زيمو لانه في احداث فيلم سيفل وور قتل ملك واكاندا كينج تشاكا. وبس ده كل اللي لقيته. تعليقي على الحلقه انها حلوه واحسن من اللي قبلها، وقدمت كل الجوانب من ظهور شخصيات وكشف عن تفاصيل واكشن حلو، وادت اللي عليها. وبس كده، اشوفكم الحلقه الجايه، سلام.